السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نوري لكم طريقة إنشاء تطبيق خاص بكم تقدروا تربحوا منه يوميا. تفعلوا عليه الإعلانات وتنزلوه على بلاي ستور، وتقدروا تبارطاجيوه مع الأصدقاء والأحباب تاعكم. هنا دركا نوريك كيما هكا. أنا مثال، أنا هاو التطبيق تاعي، الواجهة نتاعو الثانية مثال كيما هكا. حطيت فيه فيديو من الفيديوهات تاعي تاع القناة تاعي، ودرت فيه ثاني كيما نقولوا صفحة هكا مثال افتتاحية تاع افتتاح القرآن الكريم كيما هكا، دعاء هكا. ثم ندخل هنا أولا التطبيق عادي، تطبيق موبيزي. هنا مثال تحط الجيميل تاعك، هنا تحط كلمة السر، هنا تحط الاسم تاعك، هنا تحط العمر، تحط الجنس تاعك ذكر أو أنثى. هنا إرسال تاعك، تضغط على كلمة إرسال تأكيد النص، ومن بعد تروح للجيميل للتأكيد. هنا نروحو الحساب تاعنا، هنا الإيميل، هنا نضغطو على الجيميل. هنا درك نأكد، هنا تجيك الرسالة هذه، تضغط هنا على أكتيفي. هنا نزيد تعطيه السماح، هاي وين راهي نشط حسابي الآن، نضغطو عليها. هنا تم التفعيل، هنا ترجع ديريكت تلقى هنا مفعل الحساب تاعك. هنا أول خطوة هي نضغط على علامة الزائد اللي في الأسفل على اليمين. هنا يعطيك الخيارات، هنا دير كيما نقولوا صورة، تستخدم صورة التطبيق نتاعك. مثال هنا راني خدمت صورة، تحب ديرو مثال قرآني، مثال ديرو صور تاع قرآنية ثاني كيما نقولوا مليح بزاف. تخدم أي تطبيق نتا كيما نقولوا في المجال تاعك. أنا اليوم راح نعطيكم رؤوس الأقلام وانتم تكملوا. نعطيكم كيما نقولوا بالعربية الفصحى رؤوس الأقلام، لأن نعطيكم الفكرة أنا طريقة كيف تخدموا التطبيق وانتم تكملوا تخدموا التطبيق. هنا تخدم اسم التطبيق، هنا تعطي له الاسم التطبيق نتاعك. مثال هنا راني درتو عصام مثال توب. نتوما مثال تحب ديرو تاع قرآن كريم، تحب كيما نقولوا تاع أذان، تاع أي تطبيق وتكسب منه كيما تحب تخدم التطبيق نتاعك تخدمو بأي مجال حاب تخدمو فيه تخدمو. هنا نمسحو الأرقام هذيك حتى نوصلو للنقطة، تخلي النقطة فقط، ومن بعد تكمل تعاود تكتب اسم التطبيق اللي درتو. راني مثال هنا درتو عصام توب، نكمل ندير عصام توب فقط. هنا نوع الخط والأمور هذا نخليهم كيما راهم. هنا نوع الصفحة الصورة اللي جا الصفحة، مثال تختار صورة واحدة أخرى على الصفحة الأولى الرئيسية نتاع التطبيق. مثال راني اخترت صورة، هنا قال لي غلط، هنا دوك راح نصلحها. وهنا المرحلة اللي بعدها، هنا الإعلانات، تحب دير إعلانات أطموب أو إعلانات الفيسبوك أو إعلانات تختار نتا الإعلانات. والمرحلة هنا اللي بعدها، بعد ما نختارو الإعلانات اللي حابين نحطوهم، هنا نختارو المرحلة اللي بعدها الألوان. هنا ألوان تسمى الصفحة نتاع الصفحات تاعك تاع التطبيق. هنا قلنا الإعلانات، قلنا الإعلانات تختار الإعلانات اللي راح تحطهم على التطبيق، إعلانات أدموب أو إعلانات فيسبوك أو أدز أو مثل إعلانات ستارت أب، تختار اللي تحبهم انت. ومن بعد هنا يجي الاختيار، ها وراه مثال كيما نقولوا تحط الروابط تاع الإعلانات اللي راك حاب تحطها. ومن بعد نختاروا الاختيار اللي بعدو ديريكت نتخطاوه نعملته. هنا يكون عندك تطبيق، ها وراه التطبيق نتاعك. هنا يكون عندك تطبيق هنا هو جاهز، نضغطو عليه ضغطة. هنا مثال راح نزيدو له صفحات، تحب تزيد صفحات، هنا تضغط عليه. هنا مثال نزيد مقدمة، مثال مقدمة، هنا تسميها دير الاسم تاعها مقدمة بهذا الشكل. دير نوع الصفحة، تضغط على نوع الصفحة لهنا، هاي صفحة حرة. ومن بعد تعاود تضغط عليها، دير لها إضافة، نضغطو هنا على علامة الزائد، نديرو لها إضافة نص. هنا نزيدو لها نص، تكتب النص نتاعك. مثال أنا راني حاط نص لهنا،
النص مثال تاع افتتاح هكا يعني تاع بالقرآن الكريم هكا ولا دعاء ولا تحط يعني واش حبيت بهذا الشكل. تحط له هنا 28. تحب تختار له اللون تختار له اللون، مثال باللون الأحمر. هنا تخليها رقم الصفحة الأولى كيما هكا يعني كلش سهل ما شاء الله، يعني أي حاجة سهلة ما فيهاش صعوبة خلاص. يعني في مدة 10 دقائق يعني انت مخلص يعني كل شيء إن شاء الله. وتحب تضيف صفحات يعني تحط فيها مثال فيديوهات نتاعك تاع اليوتيوب، تحط فيها روابط، تحط مثال ديرو مثال تطبيق تاع قرآن، ديرو تطبيق تاع يعني مثال تاع أذان يعني كل وقت أذان يعني بالتوقيت المحلي يعني. وكل شيء سهل يعني كل شيء تروح دير كوبي كودي تجيب من جوجل وتحط فيه يعني، ولا تجيب من القناة تاعك روابط وتحطهم. يعني كلش سهل فيه تخدم تاع إلا الصفحات هكا بهذه الطريقة برك تاع التطبيق. ومن بعد تتفعل عليه الإعلانات يعني أدموب ولا إعلانات فيسبوك ولا إعلانات يعني اللي حابها أنت، وإعلانات أدس يعني مثال أي حاجة اللي تحبها أنت الإعلانات اللي عندك دير فيها يعني كونت والتطبيق تاعك وتضيفها للتطبيق نتاعك وتحطو تنزلو عندك في بلاي ستور. ويعود يعني تطبيق ما شاء الله يعني إن شاء الله تعود تدخل منه يعني كل يوم دولار يعني. قادر تدخل عليه سا ديبون يعني في البداية أكيد راح تدخل عليه من $1 إلى $2 يوميا يعني في البداية نتاعو. ومن بعد يعني كي تشهر التطبيق يعني راه ما شاء الله يعني راح تصور منه ما شاء الله. يعني نضيف إضافات صفحات أخرى يعني ساهل ما شاء الله يعني تطبيق والله العظيم روعة يعني تخدم أي تطبيق يعني وتستفاد منه تبارطاجيه مع صحابك الأصدقاء نتاعك عائلتك يعني الإخوة نتاعك وتستفاد منه إن شاء الله. يعني فيه الربح فيه الربح. هنا ننتقلوا للمرحلة الأخيرة اللي كيما نقولوا باش تنزلوا. أنا قبل على الساعة راني مثال هنا راني درت فيه فيديو نتاعي ها هنا الفيديو نتاعي هذا هزيتو من القناة تاعي وحطيتو فيه يعني في الصفحة الأولى كي تدخل تلقاها ورا. بشراك رغم مواجع عصفت بنا مواجع لقرابة تطبيق ما وصحاب شاء الله إدراك في يعني قول سهل خطوات الحبيب سهلة. أنا أعطيتكم مثال هنا الفكرة ورؤوس الأقلام العلم وانتم كل باقي لازم يعني صعاب كل واحد وطريقة التفكير تاعو يعني واش حاب يخدم به يعني يخدمو تطبيق اللي حابه هو. هذه الصفحة الثانية افتتاح القرآن. هنا مثال راني درت مثال هنا مقدمة تحط مقدمة يعني كل واحد واش حاب يدير فيه. هنا ننتقل للمرحلة الأخيرة كما قلت لكم نضغطوا هنا على 3 شروط هذيك اللي في التطبيق. هنا 3 شروط هذه. هنا علامة المطرقة نضغطوا عليها ضغطة. هنا نضغطوا على تنزيل تحب تنزلوا تنزيل مباشر أو من المتصفح. هنا ننزلوا من المتصفح بطريقة الاي بي كي هذه. هنا يقول لك انتظر 6 ثواني ويعطيك مثال هنا التنزيل. هنا تضغط هنا على الرابط يقول لك تنزيل على أي كل حال. هنا تقوم بالتنزيل تاعو تضغط على التنزيل على أي حال. هنا التفاصيل تاعو هاو التطبيق ينزل عندي. هنا درك ينزل ومن بعد تضغط على التثبيت فقط هذا مكان. ننتظروا لهنا ثواني لينزل التطبيق عندنا في التليفون. هنا هاو نزل عندنا نضغطوا هنا على تحديث راني منزلو سما جاتني تحديث لأني راني منزلو في عندي في التليفون. هنا تثبيت على أي حال تضغط تثبيت. هنا جاري تثبيت هنا وثبت يعني التطبيق إنستام توب هكا يولي عندك تطبيق خاص بك وراه كيما راكم تشوفوا.